بسم الله الرحمن الرحيم. حزب اللطف للشيخ الشاذلي قدس الله سره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل أفضل الصلوات وأن البركات في كل الأوقات على سيدنا محمد أكمل أهل الأرضين والسماوات، وسلم عليه يا ربنا أزكى تحيات من جميع الحضرات. اللهم يا من لطفه بخلقه شامل وبره لعبده واصل، لا تخرجنا عن دائرة الإلتاف وآمنا من كل ما نخاف، وكن لنا بلطفك الخفي والظاهر يا باطن يا ظاهر يا لطيف. نسألك بقاية اللطف في القضاء والتسليم مع السلامة عند نزوله والرضا. اللهم إنك أنت العليم بما سبق منا في الأزل، فحفنا بلطفك فيما نزل يا لطيف لم يذل، واجعلنا في حسن التحصن بك يا أول يا من إليه الالتجاه وعليه المعول. اللهم يا من نلقى خلقه في بحر قضائه وحكم عليهم بحكم كهره وابتلائه، اجعلنا ممن حمل في سفينة النجاة وبقي من جميع الآفات. إلهنا من رعشه عينه برعايتك كان ملطوفا به في التقدير، محفوظا ملحوظا برعايتك يا قدير يا سميع يا قريب يا مجيب الدعاء. أرعنا بعين عنايتك يا خير من رعاه. إلهنا لطفك الخفي الطف من أن يرى، وأنت اللطيف الذي لطفت بجميع البراء. حجبت سريان لطفك في الأكوان فلا يشهده إلا أهل المعرفة والعيان، فلما شهدوا سر لطفك في كل شيء آمنوا به من سوء كل شيء، فشهدنا سر هذا اللطف الباقي ما دام لطفك الدائم الباقي. إلهنا حكم مشيتك في العبيد لا ترده همة كل عارف ومريد، لكن فتحت لنا أبواب الألطاف الخفية المانعة حصونها من كل بلية، فادخلنا بلطفك تلك الحصون يا من يقول للشيء كن فيكون. إلهنا أنت اللطيف بعبادك لا سيما بأهل محبتك وودادك، فبأهل المحبة والوداد خصصنا بلطائف اللطف يا جواد. إلهنا اللطف صفتك والإلطاف خلقك، وتنفيذ حكمك على خلقك حقك، ورأفة لطفك بالمخلوقين تمنع استقصاء حقك في العالمين. إلهنا لطفت بنا قبل كوننا ونحن للطف غير محتاجين، فأتممنا منه مع الحاجة إليه وأنت أرحم الراحمين. حفنا بلطفك الكافي وجودك الوافي. إلهنا لطفك هو حفظك إذا رعيت، وحفظك هو لطفك إذا وقيت، فادخلنا سرادقات لطفك واضرب علينا أسوار حفظك يا لطيف. نسألك اللطف أبدا يا حفيظ قنا السوء وشر الأعداء يا لطيف يا لطيف يا لطيف. من لعبدك العاجز الخائف الضعيف، اللهم كما لطفت بي قبل سؤلي وكوني كلي لي يا لا علي يا آمني عوني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. آنسني بلطفك يا لطيف، آنس الخائف في الحال المخيف. تأنست بلطفك يا لطيف، وقيت بلطفك من الرديء، وتحجبت بلطفك عن الأعضاء بلطفك ربي اللطيف الحفيظ. والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. نجوت من كل خطب جسيم بقول ربي لا ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سلمت من كل شيطان وحاسد بقول ربي، وحفظا من كل شيطان مارد. ووقيت وكفيت كل هم في كل سبيل بقولي حسبي الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء
شيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف اكتفيت بكاف ها يا عين صاد واحتميت بحاميم عين سين قاف قوله الحق وله الملك سلام قولا من رب الرحيم أحون قاف آدم حم هاء آمين اللهم بحق هذه الأسرار قنا الشر والأشرار قنا الشر والأشرار وكل ما أنت خالقه من الأقدار كل من يكلأكم بالليل والنهار بحق كلاءة الرحمانيتك إكلانا ولا تكلنا إلى غير إحاطتك رب هذا ظل سؤال في بابك ولا حول ولا قوة إلا بك اللهم صل على من أرسلته رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم ومجد وشرف وكرم وبجلا وعظيم سيدي لا تخلدني من الرحمة والأمان يا حنان يا منان وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.